السلام عليكم خوتي وخواتاتي المغاربه، جيسبر تكونوا على خير وبخير وتكونوا دوزتوا كان مزيان مرتاحين مع وليداتكم ومع عائلاتكم وبدايه اسبوع موفقه ان شاء الله باذن الله. كما قلت لكم في الحلقه الاولى، سمحوا لي الا تعطلت عليكم، ولكن غنحاول نكمل داكشي اللي كان من قبل. من بعد ما حيدوا، من بعد ما خلصنا السنديك اللي كان تفرض علينا عند النوطير، جات اللجنه الاستشاريه و... وكونات هذوك الناس اللي اللجنه الاستشاريه، وضغطوا على السنديك اللي كان عندنا قانوني وتفرض علينا حتى هو تفرض علينا في المكتب ديال النوطير، ودينا الواجبات ديالو قبل ما نسجلو ونحفظو. دونك هذاك السنديك حيدوه، كان كسنديك تحيد جا سنديك جديد، سميتها الشركه ديالو بروكسوليو. دونك منين جا الشركه هذاك الجمع كان في لو 29 اكتوبر 2019، حيدو خرجوا لنا كسنديك وجات الشركه بروكسوليو. من بعد ما جات الشركه ديال بروكسوليو في الجمع العام ديال لو 29 10 كان عطاو 140 مليون بلوس وي في لا توتاليتي كانت 124 مليون بلوس شيك فيه 12 مليون بلوس واحد الشيك ديال 50 مليون 50 ميل. المهم لا توتاليتي في الجمع العام تعطات 140 مليون، حوالي 140 مليون. صافي دخلت الشركه ديال بروكسوليو، مارست المهام ديالها، خدات الجمع العام، خرجوا الناس فرحانين، اللجنه الاستشاريه بالطباله والغياطه والتدقيقيه وفرقوا التمر والحليب وفرحانين، المجموعه ربحات 140 مليون باك كومبلي. جاو ساهلين وباردين بيان سور. صافي خرجوا اللجنه الاستشاريه والشركه الجديده ديال بروكسيوم اللي هي في شبح، اللي السنديك ما كاينش، دخلوا في شهر 10 اكتوبر. وي شهر 10 لو 29 اكتوبر، نوفمبر ديسمبر جانفي فيفري، المهم 3 موا. في لافان ديال اكتوبر، في الاخر ديال العام دوزو معنا شهرين باردون. وفي جانفي فيفري في لو 12 جو بونس فيفري 2020 بدات كورونا. سافودر تحبسوا الخدمات وكان الحجر الصحي وما كان حتى شي حد لا عنده الحق لا يمشي ولا يجي، وعاد الاقامه ديجا راه خاويه، ما كاينش حتى فعاد كسانديك، ما كايناش الناس ما ساكنينش، لا بليبار كلهم الاغلبيه من السكان كما قلت لكم كلهم جاليه مغربيه. سي بور سا تم هذا النصب والاحتيال على الاقامه، باسكو الناس ما ساكنينش اللي غادي يبقاو يناشدوا ويطالبوا بحقوق ديالهم ويكونتروليو ورزقهم، ما كاينش الحاضر نديرو مسدودين. سي بون صافي شركه بروكسيليوم داروا لي بانو، حيدات كسانديك وجاو بروكسيليوم. البيرو تحل، حطوا فيه واحد السيده. انا كنت في المغرب في المومو ديال ما كنتش حاضره في الجمع، ولكن ابري الجمع دخلت وطلعت للدار عندي في بوزنيقه، ولقيت لي بانو تبدلوا، ولقينا سانديك اخر بروكسيليوم، والسيده في البيرو قالت لك راه الشركه تبدلات. ما عليناش، المهم هذا دازت كما قلت لكم. داز الجمع في 29 اكتوبر 2019، نوفمبر ديسمبر جانفي فيفري كانت كورونا، وكانت الاقامه خاويه مع الشتا والبرد. الناس اصلا حتى المغاربه اللي كاينين في المغرب ما كيمشيوش يدوزوا لي ويكاند ديالهم وهذا. صافي جانفي فيفري كانت كورونا، مارس ابريل ماي جوان بدات كتحل شويه الطريق. جوان هما في جوان الناس بداو تيبغوا يدخلوا لا بيسين، كيجيو بدات شويه الحركات ديال الطوارئ تحلات والناس كيجيو. من بعد ما جاو الناس ما خلاوهمش يدخلوا، اللجنه الاستشاريه كانت كتفرض الوجود ديالها وكتمنع الناس ما يدخلوش حتى يخلصوا الواجب السنوي عاوتاني ديال السنديك. الغريب في الامر هو اننا كتفرض علينا دائما الاداء مسبقا. عند كاسانديك تفرضت عنا عامين عند النوطير، وفاش جابوا بروكسيلون فرضوا عنا الاداء ديال عام. سافو دير الا خداو هما 140 مليون عند كاسانديك
واحد النسبه ديال 250% من الساكنه خلصات. الا درنا غير لو مينيموم غتكون خلصات واحد 150 مليون. دونك في لا توتاليتي عند بروكسيليوم 290 مليون، 290 الف اورو. راه مونطو كبير، ما يمكنش ليه يتخسر في واحد البيريود اللي ما كانت عندنا حتى شي مصاريف. كاينين لي سيكوريتي واقفين في بلاصتو، ولي فام دو ميناج كيدوزو داك الميناج عادي، وعندنا غير دو فام دو ميناج والجارديني داكشي قليل، وما كانش لو سيرفيس حتى داكشي. كان ما كاين واحد لي برودوي كاتاستروفيك، لي فام دو ميناج غير على قد الحال، ولي سيكوريتي عادي. الناس مساكن الله يحسن عوانهم كيخدموا باش يصرفوا على وليداتهم وعلى الاسره ديالهم. الله يحسن عوانهم. الغريب في الامر غادي ياكلوهم حتى في رزقهم، ما غاديش يخلصوهم الفلوس هما كاينين، والسانديك ما غاديش يخلص الخدامه، وغادي يخليهم واحدين لينا في الاقامه، وغادي يخرج هو والفلوس غادي تهرب من كونط لكونط، واللجنه واقفه كتشوف وكتقول واك الحق، راه السانديك مشى، و السانديك مشى ودالنا الفلوس، ونورمالمون خصو يخرج في جوان كما قلت لكم فرضوا الاداء على الناس وخلصات. جوان جويي اوت انا رجعت، ما بقاش عندي، ما كنتش في الاقامه. سبتمبر اكتوبر سال العام، سال العام ديال بروكسيليوم. سافودير مني سال العام ديال بروكسيليوم، شنا الخدمات ما كاينينش، شنا لو سيرفيس ما كاينش، ما بقيناش بغينا هذاك بروكسيليوم. خاصو لو 26 اكتوبر خاصو يعلن، يدير لنا اعلان ويعطينا ويعلن على جمع عام استثنائي باش يسلم لنا التقرير المالي والادبي ديالنا والربائد والسجلات، والله يعاونو الله يسهل عليه، ونديروا المحاسبه ديالنا ونشوفوا شنو صرف علينا وشنو اللي علينا وشنو اللي ما عليناش. هو ما كان تيصرف والو في الاقامه، حتى لي سيكوريتي خلصوا هذيك 4 شهور 6 شهور الاولى و6 شهور الاخرى جرجرهم ساكن ما خلصهمش، وما ما صوروا منه والو. جيسكا اوجوردي راه باقي معاه في المحكمه وتيدعي، وجاو شوف التي في با مال دو فوا وبقاو واقفين تما وداروا احتجاج، ولكن ما وصلوا حتى شي نتيجه معاه، ما باقي ما تخلصوش. المهم الغريب في الامر هو ان فاش في اكتوبر 2020 سالت العقده ديال العام، حنا ما شناش صراحه، ما شناش هذا الشيء هذا، حتى التقرير ديال من بعد غير شنا غير التقرير ديال الجمع العام ديال 19 اكتوبر 2019 فاش سالا بروكسيليوم ومشى بحالته. ما دوك الوثائق ما وصلوش للجهات اللي معنيه بالامر باش يحط لنا الملف ديالو ويبين لنا السانديك، وشفنا الشخص ديال السانديك ما كانش. كان بانو فيه بروكسيليوم، اما السانديك في الاقامه ما كاينش. كاينه اللجنه الاستشاريه اللي هي من السكان، اللي واحد السيد الزعيم ديالهم هو راه عارف راسو، وكان هو اللي جرى مورا هذا الشيء. محمد أستاذ جامعي هو الرئيس هاد الحربة، هو اللي مورا هاد الشيء كامل، هو المجموعة ديالو. دونك حنايا منين سالت العقدة ديال لو 26 اكتوبر 2020 خصو يكون عندنا جمع عام استثنائي، ويجي السانديك ديالنا ويعطينا الحسابات ديالنا ويعطينا الربائد ويعطينا السجلات. ما جاش. اضطرينا حنا مع السكان، وبما انني انا كنت في المغرب وشدت هذيك المزاله ودرنا كرينا واحد الجروب مع بعضياتنا، وبقينا تنقلبوا على بعضياتنا باش نتواصلوا، باش حتى اللي ما عارفش نحنا وداك المشاكل اللي واقعه في الاقامه تنديروا فيديوهات وكنصيفطوهم في الجروب ديال الواتساب. الناس جمعنا واحد الجروب وقلنا راه خصنا نديروا دعوه للجمع العام، ونديروا دعوه شكايه ضد هاد الشركات بروكسيليوم، شركه وهميه اللي هي ما كايناش في الاصل ديالها كاع في الاقامه، ونحاولوا نجيبوا شركه ديالنا حنا اللي غادي نتوافقوا عليها كسكان ونثقوا فيها، وغادي نعطيوها تجي لنا الاقامه. ايفيكتيفمون داكشي اللي درنا بالطبع. من بعد ما تسنيناه ما دارش لنا اعلان، وقال كان حيت حاله طوارئ ما يمكنش لهم يديروا الجمع، ولكن ما جاش عندنا. اضطرينا حنا نديروا طلب لرئيس المحكمه بجمع عام، وخرجنا مفوض قضائي ب 8000 درهم، وخلصنا لي فخي، وتقريبا طلع علينا داك الجمع حوالي بالمصاريف بعدا بشي 20000 درهم. حنا جمعنا كوتيزاسيون مع بعضياتنا وصيفطنا واحد المبالغ، وخرجنا الجمع وخرج مفوض قضائي ودار الاجراءات اللي خصو يدار، وجبنا الشركه اللي حنايا غنثقوا فيها باش تمارس لنا المهام ديالها، ودرنا لي زيميو داكشي. المهم مشى الاجراء قانوني وداز الجمع، ولكن الجمع صراحه ما خلاوش يكمل.
حرشوا عنا السلطات اللي معنيه بالامر، جاو قالك لا حاله طوارئ ما عندكمش الحق ديروا الجمع. بقاو الناس مخبيين كيهربوا، شي في الكراج، شي في الجردة، شي في دارو. المهم ما شقات النفس باش كمل هذاك الجمع ودار واحد وخرجنا بمحضر و... و... والناس خافت فريمون، الناس خافت باسكو جاو السلطات وجات حتى الشرطه وقالوا تبراو في الناس، قال لهم راه ما عندكمش حق ديروا الجمع، خاصكم تفركتوا، الا لقينا فيكم شي واحد راه غادي نمشيو نعتقلوه. هنا ما كاينش حاله الطوارئ، ممنوع عليكم منعا كليا يكون شي جمع، وممنوع ان التجمعات تكون اكثر من 10 الناس، وما خلاوهمش يديروا. مع كامل هذا الشيء كامل اللي تعرضنا ليه وكانوا الضغوطات من رجال السلطه وداك الشيء، كانت حاله الطوارئ ما كانش الجمع. المهم مفوض قضائي خرجنا بالمحضر، سيناو الناس، تفوضات واحد الشركه اللي حنا كنا كنعرفوا الممثل القانوني ديالها، وكنا كنثيقوا فيه باسكو كان خدام عند كاسانديك، وقلنا اللهم هو ولد الدار وكيعرف وشاف هذه المأساة والمعاناة، كريا سوسيتي غادي ندخلوه. دخلات هذيك الشركه، سي بون، مشى الملف ديال المحكمه، تقبل، خاصها تدخل. في المومو اللي خاصها تدخل ناضت اللجنه الاستشاريه دارت لها الطعن. والمشكله الطعن ما تمش عن طريق شركه بروكسيليوم، تم عن طريقه اعضاء من اللجنه الاستشاريه اللي هما من السكان، كانهم اعضاء من ملاك، من اتحاد الملاك الساكنين المشتركين. سافودير هذاك ما كاينش عضو اتحاد، وكيل اتحاد ما كاينش عندنا في الاقامه. ما كاينش سانديك، كاين هذيك اللجنه هي اللي كطاكي، حبستنا في الجمع، ضغطات علينا وصيفطوا لنا المقدم وجا القايد وجاو السلطات المعنيه. ومنين كمل الجمع في المحكمه دارت لنا عاوتاني الطعن بان اللجنه تقدمات وطعنت لنا فداك طعنات لنا، وقفت لنا الشركه، قالت لا راه ما يمكنش لكم تدخلوا الشركه وما عندكمش حق تدخلوا الشركه، حق السانديك القديم والشركه بروكسيليوم راه باقا جات لنا شركه واحده اخرى وعندنا حدائق بوزنيقه، ما يمكنش هو هربان السانديك القديم وخلى لنا الشركه الصاف ديالو، وحيد شركه بروكسيليوم وجاب لنا شركه واحده اخرى سماها حدائق بوزنيقه جي اش اكاد بسميه الاقامه وهذا. ولكن بقينا درنا محامي الاول المحامي الثاني، بقينا ما بغيناش ننهزموا صراحه، بغينا تنكملوا. ولكن في لافان كونط ما عرفتش اشنو ضغط، اشنو وقع ما بين اللجنه، اشنو دارت اللجنه الاستشاريه مع السيد الشركه الجديده اللي جبناها، واش تفاهموا معاه وعطاوه اونفلوب وعطاو شي حاجه وغراو بشي حاجه اخرى، واش خلعوه. هو قال لك انايا تعرضت للكريساج، تعرضت لاكسيدون، كانوا يضربوني بالطوموبيل، تهددات، تهدوني، ما قدرتش نكمل في هذا النزال هذا. ولكن ما جاش عندنا نيشان وقالها لنا، هادشي كان تيقولوا. ولكن من بعد اتفق مع اللجنه الاستشاريه وداروا استقاله بيناتهم مع الشركه اللي حنا انتخبناها ودخلات غتدخل بالقانون، باسكو وكيل الاتحاد السابق ما جاش وما دارش لنا جمعه، من حقنا حنا ابخي ان مو نديروا الاجراء ديالنا وننتخبوا وكيل الاتحاد. حبسوه وفي الاخر تفاهموا هما وياه وجلسوا اطابل بدون علم الساكنه، وغير اللجنه الاستشاريه وسلمهم واحد الاستقاله ودار صافي، حبس داكشي كامل، ضرب لنا كلشي في الزيرو ومشى معاهم وعطاهم استقاله وخرج بحالته بلا ما بلغنا بلا ما علمنا. حتى ان ما علمش حتى السيده اللي كانت معاه النائبه ديالو، وحتى الاخ ديالي اللي كان حاضر ومشى ايكاليزا معاهم المحضر ديال الجمع العام وديبلاصا با مال دو فوا من الرباط حتى لبوزنيقه ومشى وطلع وهبط، ميم با ما خسرش عليه حتى التليفون وقال لي اسمح لي يا خاي سيمو راه انا ما غاديش نقدر نكمل في هذا الشيء، علاش وعلاش ما علم حتى شي حد، ضرب في كل شيء وعطى الاستقاله للجنه الاستشاريه اللي حيدت لنا كسانديك وخرج بحالته جيسكا اوجوردي ما فهمناش علاش. دونك هنا الامور كتبان فيها والامور كتبان فيها واحد الضغط، والامور كتبان بان اللجنه الاستشاريه ضاغطه ومستعمره على الاقامه، وما يمكنش لك اي واحد غادي يجي وغادي ياخذ زعما استقلال الاقامه ولا غادي يحررها من هاد الاعضاء ديال اللجنه، ولا من هاد الناس اللي كنسميهم انايا صراحه عصابه اللي هي كونت راسها وسمات راسها لجنه الاستشاريه وسرقات والهبات ونصبات علينا عيني عينيك. دونك هنايا كنقول من بعد الغريب انه هو
هاد اللجنة الاستشارية، هاد السنديك هربان علينا، وهرب علينا من شهر 10 ما كاينش، وشهر 11 وشهر 12 وشهر 1 وشهر 2 وشهر 3 هو هربان. ايماجينيو معايا. وقال لك واحد السيد من اللجنة الاستشارية محمد مشى عنده والتاجئ عنده من الرباط، ديبلاص عنده لكازا، هو هربان ودايرين بيه شكاية، دايرين بيه شكاية مؤخرا. شكاية او ماي جاد. دايرين فيه شكاية تسجلات يوم لو 19 اكتوبر 2020 ضد شركة بروكسيليوم والسي عبد النبي. هو تيدعي شركة بروكسيليوم بتهمة النصب واحتيال وخيانة الأمانة واستعمال بيانات كاذبة وتزوير في الشيك بانكي واختلاس أموال الإقامة بدون وجه حق. دابا هادي شكاية مسجلها واحد من السكان، واحد من هذيك اللجنة الاستشارية ضد شركة بروكسيليوم. ايوا عيشوا معايا دابا الفيلم. دابا هو واحد من اللجنه اللي كان تيسينيو في الشيكات، اللي كانوا هادو لي كوسينياتير اللي كيسينيو مع وكيل الاتحاد واللي كيعطيو الشيك واللي كيخرجوا الماليه ديال الاقامه ديالنا. قال لك مشاو دعاو شركه بروكسيليوم، ولكن في شهر دعاوها في اكتوبر. والسي محمد قال لك مشى عند شركه بروكسيليوم ممثلها القانوني السانديك ديالنا، اللي هو غير سانديك انا ما جو سي با سانديك وهمي. سانديك عندنا بانو مكتوب فيه بروكسيليوم، اما سانديك ما عمرناش لنا. مشى عنده وسلموا دعوه للجمع العام في لو 3 اكتوبر، في لو 3 مارس. إقامة فارغة ما فيها لا سانديك لا والو. من أكتوبر مشى السانديك، أكتوبر نوفمبر ديسمبر جانفي فيفري مارس 2021. دونك الإقامة فارغة والسانديك هربان، وفي الاخر هما داعيينو في الاخر غادي يمشي عنده، غادي ديبلاصا من الرباط حتى لكازا وغادي يسلمو شخصيا، كيشهد على راسو بان سلمو شخصيا دعوه للجمع العام. ودار الدعوه للجمع العام في لو 17 ابريل، داروا دعوه في الجمع العام ديال مارس. ومن بعد مارس حنا طعنا في هذاك الجامع وحضرت فيه استاذ، وكانوا غادي يديروا لنا جامع عام ويكملوا بمن حضر. ولكن بما اننا حضرنا استاذ وقفنا وقلنا كيفاش هاد السانديك ما جاش، ما عطانا لا ملفات ديالنا، لا تقرير مالي لا تقرير ادبي لا سجلات لا ربائد، وهربان. ودابا باغيين ديروا لنا عاوتاني جمع عام وجيبوا لنا وكيل الاتحاد، بغاو يحدوا لنا وكيل الاتحاد ويديروا لنا بمن حضر وتبقى اللعبه غادا بحال هكا. ولكن لسوء الحظ ديالهم وقفنا في طريقهم وجاء استاذ حضروا الناس اللي الله يجازيهم بخير والله يكمل عليهم. ومن هنا من هذا المنبر كنبغي نشكرهم ان وقف هذاك ديال مارس ما كملش بالفكر ديالهم وبالطريقه اللي كانوا هما مصنعينها ورسمينها، وترابورطا لو 17 ابريل. ومن بعد غادي نحكي لكم اخوتي وخواتاتي اشنو وقع في لو 17 ابريل. هادشي اللي هذا. وكنبغي نشكركم بزاف بزاف بزاف، وكنبغي نطلب منكم انكم تبارطاجيو لو ماكسيموم هذا الفيديو. الله يجازيكم بخير، والله يقدرنا باش نوصلوا، الله يقدرنا باش نوصلوا كلام الحق، والله يقدرنا باش نوصلوا هاد الناس اللي نصبوا على الجاليه المغربيه اللي تعذبات وتمحنات وقاصات وعانات وخدمات ودمرات وجمعات واحد الصون دارجون وهبطات البلاد باش تشري دارها وترتاح وتدوز عطلتها وهي فرحانه هي وليداتها، لقات راسها مقموعه في دارها ومحرومه من اقل حقوقها. محرومه منهم. دارك ما غتدخل في الظلام، غتلقى لها بيسين فيه الجران، غتلقى ما كاين لا سنديك لا والو، كيحيدوا سنديك وكيجيبوا سنديك. غتلقى لجنه مستعمره الاقامه ديالكم حتى لها، ولا بغيتي تهضر غتقمعك، ولا اي حاجه هضرتي على حقك غتقدر تاكل العصا، غتقدر تهدد، غتقدر تسرق، غادي تقدر تضرب، غتقدر تجيك
استدعاء من عند البوليس، يقدر يجيك بزاف ديال الحوايج اللي ما غاديش تصوروها. الله يجازيكم بخير، والله ينصر سيدنا، والله ينصرنا على الحق. بارطاجيو لو ماكسيموم لو ماكسيموم، الله يرحم الوالدين. وان شاء الله ما نكونش تقلت عليكم، وفي الحلقه الجايه نعاود نكمل لكم اشنو وقع في الجمع الثاني، وكيفاش عاوتاني تبدلات، وكيفاش وصلت الاقامه ديالنا في الجمع اللي غادي يصايبوه هما. المهم جيسبر ما نكونش طولت عليكم، والله يخليكم ديما مورا الحق، والله ينصر سيدنا، والله يخلينا سيدنا، والله يطول لنا في عمره، الله يعينه ويعاونو ان شاء الله يا رب، وتخلي بلادنا ديما الفوق الفوق. والرايه مغربيه، راه كنحماقوا على بلادنا، وكنحماقوا على المغرب ديالنا، وكنحماقوا على سيدنا. الله ينصرو، والله يجازيه بالخير، والله يطول عمره. وكنحماق عليكم حتى نتوما خوتي وخواتاتي، الله يجازيكم بخير. بارطاجيو لو ماكسيموم، وليله سعيده، وان شاء الله نعاودوا نتلاقاو في حلقه جايه ان شاء الله.